هذه وقتاش توجد؟ وقتاش، من وقتاش جات l'équipe nationale؟ وقتاش لعبت؟ وقتها peut-être معناتها والله انا كان جيت لقيت برشا ملاعبيه اللي تو قاعد يتكلم عليهم والناس تتكلم عليهم تلعب ونحيتهم، والله ممكن. انا جيت نلقى ملاعبيه مهمش، ملاعبيه معناتها دخلوهم في des polémiques كبيرة ياسر، ملاعبيه معناتها تجي المنتخب وهي على اعصابها وفي وضعيات سيئه ياسر. حاولنا باش نرموا، حاولنا كل مرة تتاح الفرصة باش ندخلوا الملاعب. بالنسبة للتونكتي معناتها انا جربته ولعبته في مباراة دوليه، لعبته في مباراة وديه. ملي جاء الملاعبي هذه وملي جيت انا الملاعبي، كل مرة نلقى فرصة نحاول باش ندخله في المباراه. بالنسبة للتونكتي ولا غير التونكتي، معناتها احنا الملاعبيه هذوما بالعكس نفتخروا بيهم، وكل ما تواتي فرصة معناتها باش يدخل وباش ياخذ بلاصته، كيما خذا سعد، كيما خذا عاشوري، كيما خذا يان فالوري، كيما معناتها برشا ملاعبيه خذاو بلايصهم واسترجعوا بلايصهم. ماهوش ما عندي حتى حاجة شخصية ولا حتى حاجة مع ملاعبي، بالعكس. عفوا، معناتها توا نحبوا ندخلوا في un tunnel معناتها اللي ما عنده حتى sens وما عنده حتى importance. انا بالنسبة لي معناتها الامور هذه الكل على المنتقدين ولا العباد ولا راسه صحيح ولا الناس اللي تحب تلوج لك تلوج لك حتى على اللبسه نتاعك، على ال survêtement كيفاش محلولة ولا كيفاش مسكره. بالنسبة لي هذم حوايج معناتها ما نعطيهم حتى اهمية وحتى قيمة. معناتها انا جايب staff باش نخدم معاه وجايب ناس باش نتعاون معاه، مش في ال victoire، معناتها c'est un travail de staff و de groupe كامل. وفي ال défaite ديما معناتها c'est l'entraîneur يا راسو كاسح يا ما خدمش مع الناس يا ما نعرف شنو. انا هذم حوايج معناتها ماذا بينا نخرجوا منها ونبعدوا عليهم، surtout احنا هنا نخليهم في تونس. جيت في تونس تو نحكيو عليهم في تونس وقت تواتي المناسبة.